بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد على حسن قضائك وبما صرفت عني من بلائك، فلا تجعل حظي من رحمتك ما عجلت لي من عافيتك، فأكون قد شقيت بما أحببت وسعد غيري بما كره. وإن يكن ما ضللت فيه أو بت فيه من هذه العافية بين يدي بلاء لا ينقطع ووزر لا يرتفع، فقدم لي ما أخرت وأخر عني ما قدمت، فغير كثير ما عاقبة الفناء وغير غليل ما عاقبة البقاء. وصل على محمد وآله.